لماذا؟ لنشرب المرطبات مثلا؟ بس أنا كنت لهم بخطاباتي إنه اللي بيهرب جبان. لا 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 لا، شلون بده يهرب بدون ما يتنكر؟ مزبوط. طيب كيف بده يتنكر؟ يا سيدي أنا بقول تنكر بطاقية أبوه. إيه، ما في حدا بالبلد ما بيعرف طاقية أبوه. هتلر؟ قرصان. هذا هرب بثياب مهرج. بيكون تنكر بشكل شيطان. إيه، ما هاد شكله الحقيقي. ليش ما يكون تنكر بثياب أسماء؟ إيه، ما بصير يهرب بسيارة عادية. حيهرب بسيارة إسعاف. هذا أكيد هربان بسيارة دفن الموتى. لك هلا شيلونا من بشار. تفضل. ايوه شرف حبيبي. حبيبي. خلونا نتخيل كيف ماهر هرب. اوف اوف، لا اذا ماهر معلم بدك الاربع قطع. شوف لي هالحركه. والله معه حق. اخي وصديق. مارولانة، خيالك أوسع. ألو أسماء حبيبتي، أنا نسيت ألبوم الصور.